خلوا الصبايا عالنعش يلتموا، عريس انت يا شهيد بعرسك يغني، امهات يصيحوا عريس الزين زفوا. حقا من الشهداء كل منا نستشهد لأجل هذه التربة ولأجل هذا الوطن. فالشهداء كنز لا يفنى بهذا القطر، ونحن بنتمنى من الله والجميع الانتصار للجيش العربي السوري بجميع المواقع، والنصر إن شاء الله قريب. كلها شباب الحمد لله، ما راحتش خسارة، الحمد لله راحت فدا عنا وعن وطننا وعن عرضنا. ونرجع بنقول الله يحمي البلد ويعمرها، يرجع هيك دخيل اسمه رب العالمين يعوضنا. نحن صحيح خسرنا شوفته وخسرنا محبته قلنا هيك حوالينا، بس الحمد لله الله عوضنا انه هو راح فدا عنا وعن وطننا وعن اولادنا. الله يحمي الشباب كلها ويرحم الشهداء ويخليكم هيك ليعمر هالبلد. قل لك عن نايف، أنا عندي ابن عسكري ثاني، يعني نايف ابن إلي، مش إنه بس خي، ابن. مرة كنت عم ببكي، يعني قال لي يا أختي ليش عم تبكي سلمي، مش أنت مسلمتينا لله؟ قلت له إيه سلمتكم لله. قال أنا بتمنى بس ما تبكي. قلت له لا ما رح أبكي. قال بتمنى إني أجي ملفوف بالعلم. إن شاء الله كل سنة وسوريا بخير وأبطالها بخير وقائدها بخير، وبتمنى إنه إن شاء الله يكون النصر قريب وما يطول علينا، لأنه قدمنا كثير وبعد مستعدين نقدم ونقدم ونقدم لآخر نقطة دم فينا. الله يرحم كل الشهداء. سوريا بتستحق، سوريا بتستحق الشهادة. نحن بقينا 3 أخوة كمان مستعدين للشهادة فدا الوطن. الشهداء نسور فوق سما الوطن، هن اللي حموا الوطن وحموا تراب الوطن، اللي استشهد وروى دمه بأرض الوطن، حمى الأرض والعرض. هذا ما في شيء بيعادله بالدنيا، هذا قمة القيام نحن نعتبره. الله يرحم كل الشهداء. وبحب وجه كلمة للجيش، زملاء الشهيد وكل من ارتدى البدل العسكري بقصد الدفاع عن الوطن وليس بقصد آخر. نحييهم وببعث لهم أجمل التحيات، واللي استشهدوا أمامهم هن عربون وفاء للوطن. نتمنى لهم السلامة، ونتمنى للوطن يبقى بخير وبعافية ويتعافى بأقرب وقت. نحن جاهزين لهذا الموضوع، زرعنا أشجار، أولادنا هن أشجار بهذا البلد ومستحيل تنقطع أو أنها تنشال. دمات أولادنا سقوا الأرض، أرض سوريا، سوريا الحبيبي اللي نحن بنفتخر فيها. هاي بلدنا، بلد الكل، نحن مستعدين لأي تضحية بهذا الموضوع. المهم إنه سوريا تنتصر بهمة جيشها، بهمة شبابها، بهمة كل إنسان عم بيقدم وعم بيساعد لأنها تنجح سوريا وتنتصر إن شاء الله. سوريا يا عمي بتستحق الشهادة، بتستحق تقدم ونوقف إيد وحدة. ما في عندي مشكلة إذا أنا كمان استشهدت. نحن خلقنا بإدلب وجينا على هالبلد، عشنا واستشهدوا أخوتي بتدمر بحقل الشاعر. أنا بفتخر فيها، وقلنا الشرف إنه عندي شهداء، قدمنا شيء لهالوطن.